نبداو بالدواء الأول اللي نشوفه هنا دواء شباب بزاف لتنظيف الرئتين خاصة عند الناس اللي يدخنوا، اللي هو هذا الدواء تيمو سابتين. تيمو سابتين هو دواء يحتوي على تيم أو الزعتر، السعر تاعو 60 ألف. تقدروا تشربوه مدة أسبوع، ملعقة كل 4 ساعات على الفراغ. وتشربوا مع هذه الملعقة الكبيرة تشربوا معها كاس من الماء، يعني ملعقة كبيرة من هذا المشروب إضافة إلى كأس من الماء 4 مرات في النهار لمدة أسبوع، تساعدكم في تنظيف